وعلاء كل المتابعين والمشاهدين والمكبسين والمشيرين. هاي إن شاء الله صدقة جارية منا ومنكم من أموات المسلمين. لازم متابعتي. السلام ورحمة الله. والله أنا زعلان منك. زعلانين منك. أول شيء أنا ليش أنا والله بدي أشيل ربي يا سيدي. والله البحر اسمع كمان لا والله ما بدخل. لا والله ما بتدخل. والله ما بتدخل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا. طبعا هاي مش خطبة يا جماعة الخير، هذا درس. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميت الأذى عن الطريق صدقة. نعم صحيح. شوف كل الأعمال هذه اللي بتكون فيها بس اجعل النية لله عز وجل. اجعل النية لله من حد ما تفتح عينيك لحد ما ترجع للنوم كمان مرة، فتجري جبال من الحسنات إذا أنت أخلصت في كل عمل، حتى الأكل إذا أكلت، وإذا أيضا اشتريت لأهل بيتك أكلا. الله يشفي لك أمك المريضة يا بنت تونس، شفاء لا يغادر سقما. يا شافي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاء، شفاء لا يغادر سقما. لأم بنت تونس، ولكل مريض يتألم ولا يتكلم، لكل مريض على فراش المرض الله يا رب يشفيه ويغسله بالماء والثلج والبرد، وينقي من المرض كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم آمين يا رب العالمين. اللهم آمين. على بعض الآداب وجعل الشارع القيام بها عبادة يثاب عليها إذا نوى. الله ينجحك يا رب، الله ينجح كل ممتحن وكل طالب علم يا رب. جمعة مباركة علينا وعليكم جميعا. المسلم يكون ايش؟ تحلي بأخلاق حسنة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحقرن من هذا العبد أو هذا أخيك المسلم. فمن العبادة أن تحب لأخيك المسلم ما تحب لنفسك. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لجاره ما يحب لنفسه. فتتمنى الخير مش بس لك، والله انا بدي الخير. سفيان الله يقضي دينك وحاجتك يا رب انت وجميع الموجودين. والعياذ بالله. فعن البراء عن عازم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أفضل هو الإيمان الله يجزيكم الخير والقرب في الله. أما المجال الثالث عمارة الكون والسعي في طلب الرزق. جمعة مباركة علينا وعليكم جميعا. البند الأول هو الإخلاص لله عز وجل، حياكم الله جميعا. في العبودية والربوبية. البند الثاني قلنا العلاقة بينك وبين أخيك المسلم. البند الثالث عمارة الكون والسعي في طلب الرزق. عمارة الكون لما تتعمر هذا الكون وتروح تسعى في طلب الرزق، أيضا هذا ايش؟ جمعة مباركة علينا وعليكم. لله سبحانه وتعالى. وليس من شك أن في عنا عبادة الله هي الأصل والأساس. إذ يقول سبحانه في سورة الذاريات: الله يحمينا ويحييكم ويحمي أمتنا العربية والإسلامية في كل بقاع الأرض يا رب. لكن العبادة المقصودة بحكم النص القرآني أن الإنسان العابد لا بد أن يكون عاملا منتجا. مش والله أنا أقضى حالي في المسجد وكل الناس تصرف علي، أصلي وأقوم وأصوم وهذه كل الناس إيش؟ هي اللي بتتصدق علي. أن يكون الإنسان إيش؟ منتج. هذه عبادة.
أن يكون عاملا منتجا باعتبار أن العمل الجاد هو السبيل لإسعاد الفرد والجماعة. وفي هذا يقول سبحانه في سورة الحج: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. هذا جميع المسجد الأقصى، هذا جميع المسجد الأقصى. تمام. المسجد الأقصى مساحته 144 دونم، يعني 144 ألف متر مربع. وين ما تلطق قدمك أنت داخل المسجد الأقصى. في ميزان حسناته. يا رب الله يحفظ كل دولنا العربية والإسلامية في كل بقاع الأرض. ويقول سبحانه: وابتغ بما آتاك الله الدار الآخرة. شوف توجيه ربنا سبحانه وتعالى لمن يتمسك في الدنيا. هذا المصلى القبلي. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. هذا الفرق بين المسلم والكافر. الكافر إذا أخذ المال شو يسوي؟ يفسد في الأرض. إذا أنت أخذت المال وأفسدت في الأرض معناته أنت تعادلت مع الكافر في نفس فيما يفعل. صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ستحسن فأحسن كما أحسن الله. تهاني الله يجزيك الخير. الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين والمفسدين في الأرض الله يحب المفسدين. شو ترى نعم بين يديهم لمين المال؟ ربنا سبحانه وتعالى. وهذه الدنيا عند الله كم تعدل؟ لا تعدل عند الله جناح بعوضة. بكل ما تشوفوها من أموال وتكنولوجيا وصلوها هذه كلها تحتيه. صدقة جارية بتروح عن روح أمواتكم عنكم وعن روح أمواتكم وأموات المسلمين جميعا والصلاة على سيدنا محمد في الأول وفي الآخر. جميع النقاط اللي بنجمعها احنا بنوضع فيها ماء ومصاحف المسجد الأقصى صدقة جارية عنكم بإذن الله. من ملك الله عز وجل اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اسمع الكشف لك نشوف لك شيء زي غطاء ولا شيء نسوي فيها هيك كثير. يا رب لك الحمد لله. يقول سبحانه في سورة الجمعة: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. ساعة الجمعة تعال إلى ذكر الله. إذا نودي من الصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. اللي بيكون بعد اترك البيع في هذه الساعة وذروا البيع ذلكم خير لكم. فإذا قضيت الصلاة انتهت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا. يعيد روح بعد الصلاة يا أخي ما تعيدش، روح افتح دكانك وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. ويقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم في أمر الدنيا وعمارتها عن أنس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن قامت الساعة وبيد أحدكم كثيرا ناخذ قنينة ماء هاي من الصدقات. إذا هذا أيضا يعني شوف المبالغة في أن تفعل الخير وتعمل هذا حتى لو تكون ساعة. ليش عمل؟ إذا قضى فيها أحدكم فسيلة فليغرسها. وعليكم السلام ورحمة الله. مبالغة بالحث على غرس الأشجار وحفر الأنهار لتبقى هذه الدار يعني دار الدنيا عامرة إلى آخر أمدها المعدود المعلوم عند خالقها. فكما غرس لك غيرك فإن نفعت به فاغرس لمن يجيء بعدك لينتفع به وإن لم يبق من الدنيا إلا صلاما وذلك بقصد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا والتقلل من الدنيا. لا مش مشكلة مو بالأكياس يعني لقد ملك هذه الدنيا الأنبياء وصالحون. يعني اليوم احنا نشوف مو مش لي لحالي هذول
الشيء لحالي في كمان ترفعهم عند الحارس. لكن ايضا ملك هذه الدنيا لا بس ما هو يعني في الاكياس يعني مش ولو ومصلحون فعما به الخير لا يا عم شص من كان في عهده واستثارت البشرية بحكمه صديقي في مجال خليهم شوي هون بعد الصلاة. نبي الله سليمان عليه السلام والعبد الصالح ذي القرنين ونبي الله يوسف عليه السلام فإنه كان مسؤولا كبيرا في دولة شلم هو في كمان شباب بدهم يجوا وكان له عشان فيها يوزعوا هم. تصرف في الأموال مش اللي لحالي كل هذا هذا لم ينسوا يوزعوهم في الله المسجد. ولقاء الله سبحانه وتعالى ولم تشغلهم الدنيا يوزعوهم على المنصات المصاحف بل يعني كانوا مع ملكهم ونبوتهم من أفضل عباد الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. الله يبارك فيكم جميعا. وأحسنوا العبادة لله سبحانه وتعالى وأحسنوا لخلق الله سبحانه وتعالى. ننهي بالنقطة الأخيرة يا إخوة الكرام. سبيل الله إلا من قتل إن كان خرج يسعى على ولده صغارا فهو في سبيل الله وإن كان خرج يسعى. هاي مش الخطبة هاي يا إخوان، هاي مش الخطبة، هاي درس لسه ما قدم لصلاة الجمعة. وإن كان هذا درس ديني. يعفها فهو في سبيل الله وإن كان خرج يسعى رياء وتفاخرا فهو في سبيل الشيطان. نسأل الله العلي العظيم أن كمان تقريبا ثلث ساعة لله سبحانه وتعالى في كل عباداتنا في كل من ذهب للحج أن تكون حجته خالصة لوجه الله سبحانه وتعالى. صلاتنا اليومية أن تكون ليس فيها رياء بل تكون عبادة لله عز وجل. فأكثروا من الصلاة وخصوصا النوافل بالليل والناس نايمين قوم صلي لك ركعتين. هؤلاء ربما يكون لك فيها الدعاء لله سبحانه وتعالى فيها تفريج الكون. وأكثروا من الدعاء الله سبحانه وتعالى يفرج الكرب ويحفظ المسجد الأقصى. اللهم احفظ المسجد الأقصى من كيد الكائدين وتآمر المتآمرين واجعلنا فيه من المرابطين إلى يوم الدين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. تقريبا الأذان وبارك الله فيكم بحسن استماعكم. في آيات من الذكر الحكيم وبعدها الأذان. بسم الله الرحمن الرحيم. شو رايكم نروح على مسجد البراق؟ نروح على مسجد البراق وبعدين نرجع. نروح على مسجد البراق. يلا. في ناس كتير نفسها تشوف مسجد البراق. سبحانه وتعالى عما يشركون. أنه لا إله إلا أنا فاتقون. هذا مسجد البراق. السلام. هاي الحلقة دلالة على إنه ارتبط السماء عما يشركون. هذا هو المسجد. هذا حائط البراق. الحلقة هاي دلالة على إنه البراق ارتبط في هذا المكان في المسجد. سمعتوا؟
فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال. يا رب عفوك ورضاك يا الله.